السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. كما تشوفون معنا اليوم ان شاء الله كنقلب لكم على المريقدات زوينين، مريقدات نقيين، كواره اللي صراحة اللي فيهم ثمن مناسب. هنا اثمنه الاخ رضا، مناش كتبدا الاخ رضا؟ 85 اخي محمد. من 4250، ومن 4250 حتى 7000 درهم. اللي جا ندير معاه. بالنسبه خويا رضا، هاد السلعة اللي مبيوعه هي اللي مرشومه؟ هي اللي مرشومه. تبارك الله. شوف، راه كاينين شي ناس تيخدموا في الخفاء، ماشي في الخفاء، تبارك الله عندهم سمعه، تيخدموا العام كامل. هاد السلعة اللي مرشومه راه كلها مبيوعه الاخوان، راه تقريبا راه قرب يسالي. مازال. بالي قبل. شي سلعه جديدة من مرحبا، تيقول لكم الاخ رضا بالي قبل ما يسالي. ها انتم السلعه. السلعة مليحه. تبارك الله، ها انتم تبارك الله السلعه، ها انتم السلعة مخلطه، سردية برقيه، ومرحبا بالاخوان. مازال هادشي شي سلعه مليحه. بس اللي جا يصاوب مع الاخ رضا بالضبط، نعطيكم العنوان فين كاين: ولاد هلال، سلا جديده، حصين، قريب الناس تاع سلا جديده، قريب لهم بزاف. مرحبا بالجميع، حنا كنديروا الاسم. اللي جاي يصوني ليا. مرحبا، ضروري نخليو النمرة ديالو في الفيديو هنايا، واللي خصو شي حاجة يتواصل مع الاخ رضا. ولا النمرة ديالك الاخ رضا؟ 06 28 09 74 79. وانتم الاخوان النميره، او مرحبا بالجميع. النمرة راه نخلي لكم في الفيديو، ضروري وتواصلوا مع الاخ رضا، واللي خصو شي حاجة مرحبا به. هذا الشيء اللي بقى دابا راه نقاد معاهم فيه، ومازال ان شاء الله غندخل شي. شحال تقاد تحسب تزيد تطيح هذاك الثمن اللي طيح؟ علاش لا؟ زيد طيح. يعني شوف، هذاك الثمن اللي قال قابل للنقاش، قابل للتفاوض. على هو تيقول، وانتم اللي مكتبه لي شي حاجة في الرزق راه غيتصاوب معاه. انتم الاخوان السلعة تبارك الله. على راسنا. السلعة مخلطه تبارك الله. مرحبا بالجميع، حنا كنديروا الاسباب والله يسهل على الجميع. تبارك الله. تبارك الله. اللي بغا نقاد معاه في هذا، قايد لي الطاقه. صور لي الطاقه. ها انتم. اللي عجبو هذا هو. اللي عجبو. يتواصل معايا. شد شد، تبارك الله، كابرا كاع، تبارك الله. عندك غيضربك غيضربك، شدو شدو، تيضرب هذا. راه المليح تبارك ها الله. انتم، ها الطانكا نصوروها. اللي خصو واللي بغى هذا اللي بغا عجبو يتواصل معايا. يتواصل مع الاخ رضا. اخو. الثمن تيبقى بيناتكم، ها هضروا معاه. وبالنسبة للاخ اللي هضر رضا هذا، لا بغى شي واحد، شحال تحسبوا ليه في المال؟ هذا؟ ها. خلي ليه هذا ب 125. 105 وقابل التفاوض. قابل التفاوض. ها انتم الاخوان، خصو شي حاجة الطانكا راه تبارك الله راه الكباري. وشنو داير في السن؟ شنو داير في السن؟ يلاه تيجيب اثنين. الله غيجيب ثنايا. وتبارك راه الله. خوتي هو يلاه راه الراس الاولى. تبارك تبارك الله. تبارك الله تعالى. السلعة داويه على راس كاين. الاخوان. هذا ها هو. ها انتم الاخوان. ها اللي بغات هذا، ها المليح. مرحبا. ها شوف حولي كي داير. تبارك الله. اللي بغا يتواصل معايا تبارك. اللي بغى يتواصل مع الاخ رضا. اجي. غنصوروا الطانكا باش الا بغيتوه. راه خويا ديك الطانكا هنا، ها هي انتم الاخوان، واخا ما بينش شويه، ها هي 07 81 05 45 في الاخر، ها هي. اللي بغا يصوني ليا النميره تما. الميره، ولا خصو شي حاجة النقا، شوف النقا والمرقد نقي. حولي كي داير. سلعه نقية تبارك الله. مكتوب وكلشي. تبارك الله. شوف لي اخويا السنة شنو فيه. السن تا هو اثنين، ها انت. سمح لي. ها هو اثنين. اثنين اثنين الاخوان، ها انتم تبارك الله، تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله. سير اخويا سير، تبارك الله. كما قلت لكم الاخوان، اخ رضا راه غيتصاوب مع الجميع، جيو مرحبا بكم، تواصلوا مع النمرة هنايا، وراه خلي لكم النمرة فيها الواتساب، ياك رضا؟ اه، فيها الواتساب. فيها الواتساب، ولا كانت شي حاجة تواصلوا معاه، راه غيصيفط لكم la localisation فين ما كنت، فين ما سميتو، تجيو عنده ولا هو يخرج عندكم بعدا يقربكم. تبارك الله. خويا رضا، اش غنقول لك، تبارك الله عليك، هادشي زوين، الله يسخر لك. اللهم. اش غنقولوا للناس؟ مرحبا عواشركم بالجميع. مبروكه، مرحبا بالجميع هي مرحبا الاولى. بهم، واللي بغى شي حاجة راه مرحبا. مع عند محمد راه ما نخسروش فيه. مرحبا، لا من الطرف ديالي ولا جا شوف قول لي مرحبا. مرحبا. مرحبا، وزيد لقدام وبيع وشري مع الناس وتصاوب مع الناس، هادشي اللي كاين. أخي محمد. والله يسخر الجميع اخوان. مرحبا مرحبا مرحبا. حنا كنوصلوا المعلومة للناس، كنقربوا لهم المسافه، هما في ديورهم، وكحنا كنوريهم السلعة كي دايرة والاثمنه اللي كاينه والمراقد اللي نقيين، الكوارع اللي نقيين، والناس اللي كدير النقا. راه ماشي كنجي نصور مع كل شيء، انا راه نجي نصور مع دوك الناس اللي كيديروا النقا، اللي عندهم سلعه نقيه، باش انا ما نتحاشمش. كاينه. باش انا باش يقول لي تا المتتابع فاش كيشوف كدير واحد المجهود وكتصور مع الناس اللي تستاهل، الناس اللي كتكسب العام كامل. ماشي غنجيب انا واحد ما عرفش السلعة تا حاجة ونصور معاه ونصدق انا محاشم مع الناس، لا. وشكرا بزاف الاخوان، شكرا لكم على les likes، على ال support ديالكم، شكرا بزاف. وهنا كنوصلوا لنهاية الفيديو، وكنقولوا الاخ رضا تصاوب مع الناس. هادشي مرحبا اللي كاين. بالجميع، وشكرا اخي محمد. مرحبا. ما خسروش ليك. مرحبا، يلا السلام عليكم والله يعاونكم.